الحمض النووي الريبوزي منقوص الأكسجين أو ما يسمى الحمض النووي يحمل الصفات الوراثية الخاصة بكل كائن حي. هذا الحبل الطويل من الجزيئات يخزن شفرة فريدة على شكل 4 قواعد نيتروجينية، والتي تشكل درجات هذا السلم الحلزوني. الحمض النووي في جسم الإنسان يحتوي على حوالي 3 مليارات من هذه القواعد. أكثر من 99% منها له نفس الترتيب في كل خلية في جسم إنسان على وجه الأرض. ترتيب هذه القواعد ينظم عمل تريليونات من الخلايا في جسم الإنسان من خلال برامج فريدة لكل نوع من الخلايا، وبعدد يقرب من اللانهاية في درجة التعقيد، فإننا يمكننا تعريف هذه البرامج بشفرة جسم الإنسان. تخيل أنه يمكننا أن نستكشف خلية بشرية تمت برمجة نواتها من قبل DNA، الخلية مثل المصنع الصغير، فالميتوكوندريا القابلة للتمدد هي محطات توليد الطاقة في الخلية، حيث تقوم بإنتاج الطاقة عندما تمتص الأكسجين وتهضم جزيئات السكر. أما النواة فتقع في مركز الخلية وتحتوي على تعليمات الحمض النووي. والجدير بالذكر أن الجسم البشري لديه أكثر من 10 تريليونات من الخلايا مختلفة من حيث الجسم والشكل والوظيفة. خلايا العظام الصلبة تشكل الهيكل العظمي الذي يعطي الجسم شكله ويوفر إطاراً لرحلتنا. البالغين من البشر لديهم أكثر من 200 عظمة. العظام تحتوي على أنواع مختلفة من الخلايا: الخلايا التي تشكل العظام الجديدة، والخلايا التي تحافظ على صحة العظام عن طريق التحكم في المحتوى المعدني، والخلايا التي تكون أنسجة العظام، والخلايا التي تغطي العظام وتنظم حركة الكالسيوم والفوسفات. العظام تحمي الأعضاء الحيوية مثل المخ والقلب، وتقوم بتخزين الكالسيوم اللازم للأعصاب والخلايا العضلية، كما أن عددا قليلا من العظام الكبيرة لديها مادة حية رقيقة في مركزها تسمى النخاع العظمي. النخاع العظمي هو نسيج إسفنجي مشبع بالدهون يحتوي على الخلايا الجذعية غير الناضجة والحديد الإضافي. هذه الخلايا الجذعية يمكن أن تحول نفسها إلى خلايا الدم الحمراء، الخلايا البيضاء أو الصفائح الدموية، فهي تقف على أهبة الاستعداد لتحل محل الخلايا المعتلة الضعيفة أو التالفة. يحتاج نظام الدورة الدموية النخاع العظمي للحفاظ على هذا النهر من الدم، والذي يحمل الحياة إلى جميع خلايا الجسم. العضلات والأنسجة الضامة تجمع العظام معا، فخلايا العضلات مسؤولة عن كل حركات الجسم من التنفس إلى الجري. جسم الإنسان لديه أكثر من 600 عضلة، معظمهم على شكل أزواج متماثلة على الجانبين الأيمن والأيسر. لأن كل عضلة يمكن أن تؤدي حركة واحدة فقط، فإن الجسم يمتلك مجموعة مقابلة من العضلات تقوم بخلق السلوك معا، مثل تحريك اليد على شكل موجة، فالعضلة ذات الرأسين تسحب الذراع إلى الداخل، بينما تعمل العضلة ثلاثية الرؤوس على تمدد الذراع. معظم عضلات الهيكل العظمي تحت السيطرة الطوعية، بحيث تستجيب للأوامر الصادرة من الجهاز العصبي. داخل الهيكل العظمي في الجسم العضلات الأخرى التي يجب أن تعمل في كل وقت، كما في القلب والرئتين والكبد والمعدة والأمعاء، والعضلات الملساء التي تتحكم في التنفس وضبط معدل ضربات القلب وهضم الطعام. داخل القفص الصدري توجد العضلة الأكثر أهمية من جميع العضلات، وهي القلب البشري، حيث يقوم القلب بضخ الدم عبر الشرايين والشعيرات الدموية والأوردة لتوفير الأكسجين والغذاء لكل خلية. لحمل الأكسجين إلى الخلايا يجب أن يتدفق الدم أولا من القلب إلى الرئتين، ثم العودة إلى القلب مرة أخرى محملا بالأكسجين، الذي ينقبض بعد ذلك لدفعه إلى الشريان الرئيسي الأورطي، ومنه إلى باقي أنحاء الجسم من خلال شبكة من الشرايين التي تعمل في اتجاه واحد، كما هو مبين باللون الأحمر. أما الأوردة فتحمل الدم الخالي من الأكسجين من خلايا الجسم مرة أخرى إلى القلب، كما هو موضح باللون الأزرق. وعلى هذا المنوال فإن القلب يعيد ضخ الدم في الجسم كل 30 ثانية.
اللترات الخمسة المكونة للدم تحتوي خلايا الدم الحمراء والمسؤولة عن حمل الأكسجين من الرئتين، وخلايا الدم البيضاء التي تساعد على مكافحة العدوى، والصفائح الدموية المسببة لتخثر الدم. خلايا الدم الحمراء لها شكل غريب، فهي على شكل قرص شبه دائري ومسطح، بحيث يمكنها الانضغاط في الشعيرات الدموية مرورا إلى الخلايا الفردية، وهي الوحيدة التي لا تحمل نواة، مما يسمح لها بحمل المزيد من الأكسجين، كما يساعدها شكل القرص على زيادة مساحة السطح لدعم تبادل هذا الأكسجين. خلايا الدم البيضاء أكبر وأكثر ندرة بنسبة تقترب من 1 إلى 1000 من خلايا الدم الحمراء. خلايا الدم البيضاء تجري مع الدم حتى تتمكن من الوصول إلى أي عدوى بسرعة، حيث تساعد على إنتاج الأجسام المضادة التي تقتل البكتيريا الغازية. المتحكم الرئيسي في هذه الطرق السريعة والمعقدة هو الجهاز العصبي، وذلك من خلال الأعصاب التي تنتشر في جميع أنحاء الجسم، والتي ترتبط بالحبل الشوكي والمخ. مخ الإنسان به ما يقرب من حوالي 100 مليار خلية عصبية وتريليونات أخرى من الخلايا الداعمة. الحبل الشوكي يكمن في العمود الفقري ويربط الدماغ إلى بقية الجسم. وراء الحبل الشوكي هناك جهازان عصبيان إضافيان: الجهاز العصبي اللا إرادي والجهاز العصبي المحيطي. الجهاز العصبي اللا إرادي يراقب وينظم وظائف الجسم الحيوية، أما الجهاز العصبي المحيطي فلديه الألياف العصبية الحركية والأعصاب الحسية والمسؤولة عن إرسال المعلومات إلى الحبل الشوكي والمخ. خلايا الجهاز العصبي تسمى الخلايا العصبية، وهي تحمل الرسائل الكهروكيميائية من خلية إلى أخرى. الخلايا العصبية مكونة من 3 أجزاء: جسم الخلية المتضمن لجميع وظائف الخلية الأساسية، المحور العصبي وهو حبل طويل رقيق يحمل الرسائل الكهروكيميائية بطول الخلية، والتشعبات العصبية التي تتيح إجراء الاتصالات مع الخلايا الأخرى، مما يسمح للخلايا التواصل مع بعضها البعض والشعور بالبيئة المحيطة. الخلايا العصبية الحسية تحمل الإشارات نحو الجهاز العصبي المركزي. الخلايا العصبية الحركية تحمل إشارات من الجهاز العصبي المركزي إلى أجزاء أخرى من الجسم. المستقبلات تتحسس البيئة وتقوم بتشفير هذه المعلومات على هيئة رسائل كهروكيميائية، والتي تنتقل بواسطة الخلايا العصبية الحسية. المستقبلات العصبية تشعر بالتغير الحاصل في كل من الضغط، الذوق، الصوت والضوء، حيث يتم تحويل هذه التغيرات إلى إشارة تحملها الخلايا العصبية إلى المراكز الحسية في المخ أو في النخاع الشوكي. هنا الخلايا العصبية تفسر المدخلات وتستجيب عن طريق إرسال أوامر تحث العضلات على التحرك أو القلب عن النبض بشكل أسرع. مع كل هذه الأنظمة التشغيلية فإن الجسد هو آلة معقدة أو كون مصغر يجب استكشافه، ولذلك فإن رحلتنا سوف تبدأ من العصب البصري الذي يربط بين العين والمخ، وسوف نقوم بعمل رحلة افتراضية عن طريق المحاكاة الرسومية، حيث سنقوم بالسفر في جسم الإنسان داخل غواصة صغيرة مع استخدام وحدة تحكم افتراضية تظهر طريقنا. أولاً سوف نقوم باستكشاف بنية العين، فمع سقوط أشعة الضوء يفتح الشخص عينه، حيث تمر هذه الأشعة من خلال القرنية والقزحية السوداء للعين تماما مثل عدسة الكاميرا، فالعين تركز موجات الضوء ويتغير شكلها من أجل ذلك طبقا لبعد أو قرب الأجسام. حزمة الضوء المركز تنفذ من خلال مركز العين نحو وجهتها النهائية الشبكية، والتي تقع في الجزء الخلفي من العين. شبكية العين مثل شاشة السينما، حيث يسقط الضوء على سطحه الأملس وتتأثر به المستقبلة الضوئية، والتي بدورها تقوم بإرسال الإشارات من خلال الألياف العصبية إلى حزمة الأعصاب في الجزء الخلفي من العين، والمسمى بالعصب البصري، حيث يحمل جميع المعلومات التي تم جمعها من العين إلى المخ. الرؤية تحدث عندما يتلقى المخ ويفسر هذه الإشارات الواردة من العين، كل ذلك في جزء من الثانية. لقد دخلنا الآن القشرة الدماغية في المخ. هذا هو مركز القيادة، وكذلك مركز كل الإبداع والذكاء، والذي لا يعادله أعتى أجهزة الكمبيوتر. هذا ويعمل الدماغ بما يعادل قوة 10 مليارات إلى 100 مليار عملية دقيقة في وقت واحد، حيث تستخدم هذه العمليات حوالي 20% من طاقة الجسم، وتولد حوالي 25 واط من الطاقة.
من المخ سوف نسافر إلى وجهتنا الثانية في الجهاز الحسي، الأذن الداخلية. قنوات مملوءة بالسوائل التي تستخدم لتحقيق التوازن من جهة وتحويل الذبذبات إلى إشارات كهربائية تحمل إلى الدماغ من جهة أخرى. نحن الآن نستعد لعبور الحاجز بين الأذن الداخلية والوسطى، حيث توجد طبلة الأذن أمامنا مباشرة. فبمجرد أن تنتقل الموجات الصوتية في قناة الأذن فإنها تعمل على هز هذا الغشاء والذي نسميه طبلة الأذن. هذه الطبلة رقيقة مخروطية الشكل ومكونة من قطعة من الجلد بطول حوالي 1 سنتيمتر، وتقع بين قناة الأذن والأذن الوسطى. طبلة الأذن جامدة وحساسة جدا، فالموجات الصوتية عالية التردد تحرك الطبلة بسرعة أعلى ولمسافة أكبر. تحرك العظام يؤدي إلى تضخيم قوة الموجة الصوتية وخلط الضغط على الأذن الداخلية الذي يبلغ أكثر من 20 مرة الضغط على طبلة الأذن. هذا الضغط مطلوب لتحريك الألياف الشعرية في الأذن الداخلية، والتي تقوم بإرسال نبضات كهربائية لوصف ساعة وطاقة الصوت إلى مركز السمع في المخ. عندما تتحرك طبلة الأذن فإنها تهز أصغر العظام الثلاثة في الجسم، المطرقة، السندان والركاب. فاهتزاز طبلة الأذن سوف يحرك المطرقة من جانب إلى آخر وكأنه ذراع، حيث يتصل الطرف الآخر من المطرقة بالسندان والتي ترتبط بالركاب. يرتكز الركاب من جانبه الآخر على الأذن الداخلية والذي يعمل مثل المكبس، حيث يقوم بخلق موجات في سائل الأذن الداخلية لمحاكاة التغيرات في ضغط الهواء في الموجات الصوتية. نحن نستعد الآن لمغادرة الأذن، فسوف نجتاز طبلة الأذن والمطرقة، السندان والركاب مرة أخرى كي ننتقل إلى الدورة الدموية. نحن الآن في تجويف الوريد العلوي. هذا الوريد يحمل الدم الخالي من الأكسجين إلى القلب من الرأس والعنق والذراعين. الاضطراب هنا لا يصدق، خاصة وأننا نتدفق مع الدم من خلال الأذين الأيمن للقلب. الصمام ثلاثي الشرفات يقع أمامنا بأطرافه الثلاثة التي تدار من خلال 3 من العضلات. إنه يفتح حيث يتم دفعنا إلى البطين الأيمن من خلاله. الرحلة من خلال هذا الصمام هي رحلة باتجاه واحد، فليس هناك عودة إلى الوراء. يقوم البطين الأيمن بضخ الدم غير المؤكسد إلى الشريان الرئوي الذي بدوره ينقله إلى الرئتين. الصمام الثلاثي يعمل على عدم عودة الدم مرة أخرى إلى الأذين الأيمن. لقد اكتشفنا للتو خلايا لا تنتمي لجسم الإنسان، فهذه الخلايا الخارجية هي خلايا فيروسية نتجت عن عدوى شديدة، وهي تنمو بشكل هائل وسريع. إذا لم يتم تدمير هذه الخلايا فإنها يمكن أن تسبب نوبة قلبية أو حتى الوفاة. لمحاربتها يجب أن نذهب إلى الحرب على المستوى الخلوي، حيث يجب قتل هذه الخلايا دون الإضرار بالخلايا السليمة للقلب. ننتقل إلى تكنولوجيا النانو لبناء العلاج الذي يمكن أن يعمل مع الخلايا المريضة بشكل منفرد دون الإضرار بالخلايا السليمة المجاورة. في مركز جامعة رايس لتكنولوجيا علوم النانو فإن المجهر الإلكتروني النافذ سوف يبين لنا الذرات المكونة للجزيئات معقدة داخل الخلايا البشرية. الرصاصات الجديدة هي كرات زجاجية صغيرة أصغر من نواة الخلية ومغلفة بالذهب. هذه تسمى بالقذائف النانونية. هذه القذائف سوف تمتص الحرارة عند طوال موجة محددة من خلال لونها. الطاقة سوف يتم إطلاقها عن طريق أشعة الليزر تحت الحمراء التي لا تؤذي الأنسجة الطبيعية. عندما تبدأ القذائف النانونية في السخونة نتيجة امتصاص الطاقة فإن ذلك سوف يؤدي إلى انفجار الخلايا المحيطة بها. هذا هو بالضبط ما نحتاج لإنقاذ المريض. القذائف النانونية سوف يتم حقنها في مجرى الدم من خلال إبرة، ويمكننا متابعة رحلتها عن طريق الوريد ومنه إلى القلب. هذا النهر المتدفق من الدماء يجب أن يحافظ على كل خلية كي لا تموت عن طريق جلب المواد الغذائية من جهة وإخلاء النفايات الخلوية من جهة أخرى. وفي حالتنا هذه فالدم سوف يحمل القذائف النانونية إلى القلب
ومنها إلى الخلايا المريضة المستهدفة في غضون 30 ثانية، حيث تقوم القذائف النانونية بالعثور على العدوى وتلتصق بها. نحن لن نكون وراء ذلك بكثير. لرؤية الدورة الدموية بمزيد من التفاصيل، فإننا نقوم بإضافة المزيد من الأضواء على غواصتنا الوهمية. للحصول على صور مفصلة، فإننا سوف نتخيل وجود مركبة أخرى وهمية أصغر. أي من هذه المركبات ليس حقيقي، لكنها سوف تساعدنا على تصور واستكشاف الأجزاء المختلفة من الجسم، استنادا على تصوير حقيقي لنظام الدورة الدموية. الوريد الكبير أو الشريان الواسع يكاد يكفي لحمل غواصتنا البالغ عرضها مليمتر واحد، لكن الخلية الفردية عرضها لا يزيد عن 10 ميكرون فقط. وحيث أن غواصتنا وهمية، فإننا يمكننا أن نجعل هذه الغواصة 100 مرة أصغر لمشاهدة قذائف النانو وهي تدمر الخلايا المريضة التي وجدناها في القلب. يمكننا أن نرى العدوى عن قرب، فهذه الخلايا عدوانية جدا وهي تهجم على أي شيء في طريقها. هذه الخلايا يجب أن تقتل قبل أن تهاجم أي من الأنسجة السليمة الأخرى في الجسم. الجسم لا يدرك هذا الخطر ولم يقم بإرسال خلايا الدم البيضاء التي تقاوم العدوى. إذا كان هذا هو التهاب في عضلة القلب، فهو ربما عدوى فيروسية لم ترصد من خلال خلايا الدم البيضاء في الجسم. وإذا قامت هذه العدوى بتدمير خلايا القلب، فإنه لن يتمكن من ضخ الدم بنفس القوة في أجهزة الجسم المختلفة، وبالتالي لن تحصل على ما يكفي من الدم، كما سوف تتراكم السوائل في الرئتين. هذا هو ما يحدث لعدم توفر العلاج الجيد حتى الآن. الأمر متروك للقذائف النانونية على عكس الأنسجة العادية، فإن القذائف النانونية ترتفع حرارتها عند تعرضها لليزر الأشعة تحت الحمراء، والذي هو شعاع يمر داخل الجسم دون الإضرار بأي خلايا سليمة. الحرارة تسبب الموت لخلايا الفيروس. عندما تلتصق القذائف النانونية بالعدوى، يمكننا أن نطلق ليزر الأشعة تحت الحمراء، والذي يعمل على تسخين القذائف النانونية حتى تدمر الفيروسات المعدية. شعاع الليزر سوف يحمل كمية قاتلة من الطاقة إلى القذائف النانونية التي تعلق على الخلايا المريضة. يمكننا أن نلاحظ المعركة التي سوف تنشأ على المستوى الخلوي، فالإشعاع يملأ المنطقة والخلايا المصابة تتساقط. عندما يزول المرض، فإن الخلايا السليمة مبرمجة بواسطة الحمض النووي لبدء الإصلاحات. داخل النواة يمكننا أن نرى الحمض النووي الريبوزي، فهنا تقريبا مترين من الحمض النووي ملفوف على هيئة كرة صغيرة تتناسب في حجمها مع نواة الخلية، والتي يبلغ قطرها ميكرون واحد فقط. داخل هذه الكرة الملفوفة بإحكام هناك عدد 46 كروموسوم فردي في 23 زوجا متطابقين. المواقع المحددة على هذه الكروموسات تسمى بالجينات، والتي تحمل تعليمات التكاثر والإصلاح للخلايا. إذا كانت هذه هي الخلية الإنجابية في الإنسان، فإنها سوف تحتوي فقط على 23 كروموسوم فردي، ولكن عندما تجتمع الخلايا التناسلية من الأم والأب، فإنه سوف يتم إنتاج مجموعة جديدة من الحمض النووي الربيبي، بحيث يجمع بين الحمض النووي للأب والحمض النووي للأم في مجموعة من 46 كروموسوم، حيث أن حياة جديدة سوف تبدأ. لرؤية هذه الحياة الجديدة، نحن سوف نزيد من حجم الغواصة 1,000,000 ضعف، وذلك للسفر من داخل نواة الخلية إلى داخل الرحم. بعناية سوف تنزلق تحت الحبل السري حتى التقائه بالطفل. هنا الترتيب الجديد للقواعد النيتروجينية على سلم الحمض النووي أنتج إنسانا جديدا فريدا من نوعه، ولكن متصل بواسطة الحمض النووي بالآباء والأجداد المشتركين في كل العالم، حتى نصل في نهاية المطاف إلى الصفات المشتركة بيننا. هذا هو الجزء الذي يجعلنا كلنا على حد سواء، بشرا ومتفردين.